السلام عليكم البنات، انا جيت اليوم باش نكمل لكم الجزء الثاني ديال هاد النجمة اللي كتجي. ها هي كيفاش كتجي، كتطلع في الجلابه واعرة، كيكونوا فيها الخريط هابطة بالخريط ثلاثة دخلت الراس. كنديروا فيها هاد النجيمات على حسب طول الجلابه، اما يجوا فيها ثلاثة ولا اربعة ديال النجيمات، وكنديروا فيها وريدات في الخريط الثالثين في القنت. كتطلع واعرة وزوينه، موديل جديد هذا يلاه خرج، يلاه طالع، هو اللي طالع دابا ترند، هو اللي كاين دابا هذا الموديل. انا غنحط لكم التصويره ديال الجلابه كلها كيفاش كتجي. هاندي هي الترند اللي كاينه دابا، راه كتجي زوينة وتجي حلوة صيفية خفيفة، كتجي في المليفه، تجي في الكريب، تجي في كل شيء. هنايا مولاتها طلبت ليا جوج الوان، بغات ال rose وهاد اللون الاخر ال ciel. درتهم لها على حساب الالوان اللي بغيتي ديري، حتى ثلاثة الوان ديريهم. بالنسبة اللي بغى يتعلم راه ماشي بالضروري تكون المرمى، راه ديري غير خده صغيرة وتشدي بالفنيت وتخدمي، راه كتجي طريقه ثاني زوينة بالفنيت. واللي عنده المرمى يخدم بالمرمى، راه الطريقة ديالها كتجي زوينة. انا غنبدا معكم هنايا ندور هاد الورده اللي درتها الوسط، غندورها كلها بهاد القواس عاوتاني بال rose، ونعاود ندور الثالثين بال ciel. كيجيو كندير فيها ثلاثه ديال المرحلات، المرحلة الاولى والثانية والثالثة. بالنسبة للبريم ديال الحرير كنبرمو رقيق على جوج شعرات باش كيجوني القواس زوينين وحلوين. الا درت الحرير غليظ كيجيني مفرشش، ما كتجيش الخدمة ديالو زوينة. وسمحوا لي الا طولت عليكم بزاف ولا هضرت بزاف، سمحوا لي، مع البداية اول مرة بقى ما عنديش، ما نعرفش كيفاش نعبر وكيفاش نهضر كيفاش نوصل لكم الفكرة. المهم نتمنى نوصل لكم الفكرة كما هي كالمطلوب، كاين اللي بغيتو نتوما ان شاء الله. انا غنبدا نحط لكم فيديو ورا الاخر، اي موديل جديد غنحطو لكم، غنحط لكم حتى الرانده اللي ما يعرفش، بالنسبة اللي كيدير التركيز ديال كيفاش ديري الدورة ديال العنق بالرانده اللي ما يعرفش يصايبها. بالنسبة للمبتدئين، كنهضر على المبتدئين ما كنهضرش على المعلمين. المعلمات تبارك الله ما شاء الله عليهم، الله يسهل عليهم. انا كنهضر غير على المبتدئات. غنوريكم حتى كيفاش ديروا لها الدورة، كيفاش ديروا ليها. غنحط لكم واحد الجلابه ديال الطوق بالعقيق كيفاش كيركب ان شاء الله. الفيديو انا غنحط لكم فيديو مورا الاخر ان شاء الله، غنوريكم الشبيكه كيفاش تخدم. وما تنسونيش اللي تفرج في الفيديو يتفاعل ليا مع الفيديو ان شاء الله، يدير j'aime ويخلي لي شي commentaire، واللي ما مفعلش الجرس يفعل الجرس باش كيبقى يوصلوا كل جديد حطيته، يبقى يوصلوا. وصافي، وهادشي اللي غنقول لكم، وتبارك الله عليكم، والشكر اللي تعاونوا معايا وتفرجوا في الفيديو ديالي. ونتمنى تفرجوا في الفيديو من البداية حتى النهاية. اللي بغى يتعلم ما ينقش، حيت لا نقزتي راه ما غتفهميش، ما عمرك تنقزي الفيديو، تفرجي فيه من البداية حتى النهاية باش تفهمي الخدمة كيفاش كتخدم وكيفاش البديه وكيفاش كيسالي. انا نتمنى يبان لكم، يكون واضح، يبين لكم. رانا درت المرمى غير باش تبان لكم الخدمة واضحة. ايوا دابا انا ان شاء الله انا درت القوس الاول بال rose، انا غندورها كلها بال rose. صافي نبقى مستمرة نخدم، كنخدم بالبره مقلوبة باش ما تشنتفش ليا الحرير وما تهش ليا مع الثوب وداكشي. كنبدا نقلب البره، نخدم بالبره مقلوبة. واللي عنده الحلقة يدير الحلقة في صبعو، انا كنخدم بلا بيها، ما كتعنكشني في الخدمة، ما كنخدمش بها. بالنسبة للحلقة اللي ما غيعرفش الحلقة شنو هي، هي اللي كندير في الصبع، كتشوفي الخياط دايرة في صبعو باش ما البره ما تخرجش لك صبعك. نتمنى يكون الفيديو واضح وينال الاعجاب ديالكم. شاركوا مع صحاباتكم، مع العائلة، مع الجيران. وصلوا الفيديو ديال لحبابكم والعائلة ديالكم. شتي كيفاش كندير، كندور دابا، كندور فيها كلها بهاد القواس بحال هكا. راه شوية الفيديو طويل ولكن غير سمحوا لي، راه ما يمكنش ليا نقصر اكثر من هذا، لحقاش هي النجمة فيها الخدمة ثقيلة شوية في الخدمة ديالها. صافي غندور هاد النجيمات كلها، غندورهم بحال هكا. ايوا حنا قربنا نكملوا الفيديو. ها النجمة ديالنا كيفاش جات، وانا غنحط لكم الجلابه كلها تشوفوا التصويره ديالها كيفاش دايرة وكيفاش مخدومة. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وموديل جديد ان شاء الله. ونتمنىكم تفاعلوا معايا مع هذه القناة، يلا باديه تعاونوا معايا بال commentaire بال j'aime ورفعوا الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. وشكرا لكم المتبعين والمتبعات داخل المغرب خارج المغرب، المغاربة كلكم فيما كنتم مرحبا بكم، وكنشكركم من القلب. شكرا لكم كلكم الاصدقاء، بسلام عليكم. نتمنى نتلاقاو في حلقة جديدة ان شاء الله.